أبونا عزرا، يعني هل هناك شروط للرهبنة، يعني ولا أي شخص مسيحي يستطيع أن يقول إنني سأصبح راهبا؟ هل هناك شروط أو حاليا مراحل؟ طبعا حاليا في بعض الشروط على طالب الرهبنة. من أهمها طبعا لم يسبق له الزواج. وبرضه الزواج أو إقامة علاقات خارج الزواج أيضا، أم الزواج فقط؟ لم يسبق له الزواج، يعني لم يسبق له إقامة علاقة جنسية. إقامة علاقة جنسية. طبعا هو احنا من يعني ده بيكون موضوع بينه وبين رئيس الدير أو بينه وبين أب اعترافه اللي هو بيزكيه وبيشوف إن هو مؤهل للرهبنة. لكن طبعا بالنسبة للشروط العامة لازم يكون السن بتاعه مش أكتر من 30 سنة. لازم يكون متعلم طبعا. لازم يتردد على الدير اللي هو بيستريح له فترة، وبعد كده بيدخل الدير وبيقضي فترة حوالي 3 سنوات. هو بيختبر الدير فيها والدير بيختبره. فترة اختبار متبادل. طبعا هل هو يعني يصلح لهذه الحياة ولا لا يصلح؟ يعني هل هو يقدر يستمر في الحياة دي ولا ما يقدرش؟ وبعد ال3 سنوات يعني بيتم رسامته راهب. وبيكون هنا قضي الأمر، يعني لا يستطيع أن يعود مرة أخرى للعالم الخارجي. خلال ال3 سنوات ممكن أن هو يرجع. وممكن أن هو يتزوج. يعني ممكن يقول أنا مش هكمل. طبعا ده موضوع اختياري. لكن بعد ال3 سنوات، بعد ال3 سنوات بيتم رسامته راهب وبيصلى عليه صلاة الموتى. فما ينفعش يرجع تاني، ما ينفعش يعني يقيم علاقة زواج بعد الرهبنة تاني. وإن فعل ماذا يحدث؟ يعني ألم تحدث من قبل أنه حد جه هنا وقعد سنوات طويلة وقرر بعد فترة أنه يعود للحياة الدنيوية مرة أخرى؟ طبعا دي حصلت، ولكن حالات نادرة جدا جدا. والشخص اللي زي كده طبعا لأن ده من القانون الكنسي ان ما ينفعش الراهب يتجوز. فهو طبعا لو هو حب يعمل حاجة زي كده، مين هيسمح له؟ ما هيتجوز ازاي؟ الكنيسة نفسها مش هتجوزه. هل في الحالة هذه لو أصر مثلا، هل الكنيسة تشلحه أو تعتبره خارجا من الملة مثلا؟ هو بالفعل أول ما بيكون ناوي الزواج بيخرج من الرهبنة وبيخرج من الدير. لكن الكنيسة يعني موقفها ثابت. هتجوزه ازاي؟ هتجوز ازاي؟ يعني يستطيع أن يتزوج زواجا مدنيا آخرا ليس زواجا كنسيا.